رسالة تاريخية من كابتن محمد أبو تريكة. طبعا بعد الحالة النفسية السيئة التي يمر بها لاعب المنتخب المغربي إبراهيم دياز بعد إضاعة ضربة جزاء البطولة أمام السنغال في آخر دقيقة من المباراة، والحالة النفسية التي يمر بها اللاعب حاليا، حيث قال تريكا تصريح مهم جدا جدا عن حالة اللاعب. ولكن أتمنى قبل التصريح من كل مغربي عظيم وكل مصري يعمل لايك وشير لتصريح أبو تريكا في كل مكان، حيث قال أبو تريكا في تصريحاته عن إبراهيم دياز: مش هكدب عليكم، شكل إبراهيم دياز وهو بيبكي ومكسور وقت استلامه جائزة الهداف مش شيء مريح بتاتا، ومش عارف أتعامل معه خالص بشكل غير عاطفي، بل منظره يزعل بصراحة. دياز حاليا في صراع داخلي ومرحلة شك كبيرة في النفس وفقدان ثقة في الذات بشكل مفجع، لأنه مشيل نفسه مسؤولية فشل الفوز أفريقيا بسبب قراره الاستعراضي في تنفيذ ضربة الجزاء. الإحساس اللي بيحسه الإنسان وقتها كافي لسحقه ذهنيا ونفسيا، وعلشان يتعافى من حاجة زي كده هيحتاج وقت غير هين، وهيحتاج دعم ضخم مش هيلاقيه أساسا، سواء من ناديه اللي هو مليان كوارث حاليا أو بلاده اللي أكيد النظرة الموجهة له منها نظرة لوم شديد. قرار واحد غلط ممكن يهد مسيرتك بالكامل ويحطك في زون عمرك ما هتعرف تخرج منها للأبد. درس كبير لدياز ولكل لاعب انه لازم يحترم الكورة علشان تخضع له. سكريبتات الكورة مؤلمة لو ما احترمتهاش. وأضاف أيضا أبو تريكة: بضحك زي المجنون على الكلام المنتشر ان دياز شاط ركلة الجزاء بالشكل ده كاتفاق ضمني علشان لعيبة السنغال ما تبوظش الماتش ويرجعوا يكملوه. بضحك اكتر لما بلاقي الاسباب المذكوره ان اصل ردة فعل لاعبي السنغال غريبه ورد فعل لاعبي المغرب عجيبه شويه، تفسيرات طبعا غير منطقيه. بتجيبوا الكلام ده منين يا جماعه وعلى اي اساس؟ ده خيال علمي ما يجيش على مخيله كريستوفر نولان. وطبعا يا جماعه المشكله ان دي مشكله ابراهيم دياز الازليه، اصلا موهوب وموهبه خارقه بس بتاع لقطه للاسف، وفاكر الكون بيدور حوله وهو مقتنع تماما انه ميسي عادي وان رصيده في الكورة لا نهائي، ويقدر عادي ياخد الكورة ويلعب لوحده ويعمل بيها كام لقطة ياخد بيهم السوكسي. اللي لعب كورة هيعرف ان ابراهيم دياز لعبها بالشكل ده علشان تبقى كادر للقطة النهائية. تخيل لو كان مندي ما صدهاش كان زمانه كادر أسطوري للنهاية عادي، بس هي الكورة غدارة. والله مسيه بالخير نبيل معلول وجملته التاريخية، بس مش هينفع نقولها.